إن الحمد لله الذي لا يبلغ مدحه القائلون، ولا يحصي نعمته العادون، ولا يؤدي حقه المجتهدون. نظرة بعين رضاه تملأ الأرض ريا، ونظرة من فيض جوده تجعل الكافر وليا. لا تخضعن لمخلوق على طمع، فهذا نقص منك في الدين. ولا تصاحب غنيا تستعز به، وكن عفيف النفس وعظم حرمة الدين. لن يستطيع العبد أن يعطيك خردلة إلا بأمر الذي سواك من طين. واسترزق اللهم ممن في خزائنه، فإن رزقك ما بين الكاف والنون.